السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ ديالكم لاجور حسام الدين. غادي نشوفو اليوم كيفاش نديرو لا بروميير ديابوزيتيف. دونك جي بوزوان انه نقدرو ديريكتومون نديروها من هنا، نسيزيو لي زيليمون ديالي اي سي بون وساليت. مي سينو نقدر نجي نحيد هاد لي زيليمون اللي عندي هنا، ندير ديليت من الكلافيي، نعاود نجي هنا ندير ديليت ياك، نسيبريمي هاد لي زيليمون ونجي ديريكتومون ندير ها هو عندي لو ديابوزيتيف خاوي دابا ما فيه حتى شي حاجه. غادي نجي هنايا وندير غنانسيري اون زون دو تكست. دونك غادي ندير انسيرسيون، دونك عندها علاقه بالانسيرسيون. دونك زون دو تكست يعني هنا كنوريكم في حاله ما الا مثلا ما عرفتوش كيفاش تزيدوا واحد لا زون دو تكست ولا شي حاجه. دونك فوالا ها هي زدتها هنا، اون فوا زدتها دونك سي اون زون دو تكست. غادي نرجع للبلاصه ديال لاكوي حيت باسكو سي دو لا سيزي. دونك جو دوبل كليك هنايا وهنا غادي نختار البوليس ديالي. غادي ناخذ بار اكزومبل اوبن سون اكسترا بولد مثلا. يقدر يكون ما عندكمش هاد البوليس. غادي ندير لو تيتر لو تيتر de la diapositive. D'accord. دونك غادي نجي بيان سور غادي نرد كلشي ماجيسكول. ريغاردي دونك الا غلط نقدر ديريكتومون ندير غير بحال هكا. غادي نكبرو لا طاي ديالها. فوالا نعاود نصغر شويه. فوالا كوم سا مزيان ياك. فوالا اش غادي ندير؟ غادي نجيب هذا شويه فوق. دونك غادي نجي نسيليكسيوني، غادي نمشي نختار لا كولور بيان سور من اكوي بوليس وغندير مثلا سو غريل. داكوغ. غادي نجي غنشدو هو نيت اللي يبان ليا بحال هكا. كونترول سي كونترول في باش نديبليكي. من بعد ما ديبليكيتو غنديرو تحت منه، ومن بعد هذا غادي نجي نسيليكسيوني هنا. غادي ندير لو سكون تيتر ou bien le sous-titre, le sous-titre de la diapositive. D'accord. Par contre هذا غادي نسيليكسيوني لو تكست وغادي نحيدو، نعاود نصغر لا طاي ديالو. داكور. وغادي نحيدو لو غرا وغنخليوه سامبل. D'accord. Donc علاش ما تابليكاش؟ باسكو ديجا لو ستيل il est déjà هو il est grave. دونك غادي نمشي باش ما نشونجيوش غادي نمشي نقلب على open. فوالا alors MN alphabétiquement نقدر نكتبها ديريكتومون open sans light. داكور. نخليه بحال هكا. Donc غادي نجي نسيليكسيوني. je vais le mettre par exemple en orange. voilà. ونجي ونصغر لا طاي ديالو مثلا بحال هكا. ابخي نقدر نسيليكسيوني هذا، ولا درت كونترول لاحظوا معايا ما كتسيليكسيوناو بجوج. دونك غندير شيفت. داكور. هذا وهذا وغنمشي لا ميزون فورم وغندير الينيي وندير سنتر. داكور. فوالا. من بعد نقدر نعاود نديرهم ونجي نديبلاسيهم واحد شويه هنا ياك، مي ما غيبانش ليا فين. غادي نجي نمشي لافيشاج وندير هنايا لي روبير. هاد لي روبير اي سون تري امبورطون باش كنعرف لا بوزيسيون ديال لي زيليمون ديالي. هكا على ما اعتقد مزيان. داكور. دونك هكا اي سون بيان سونطري. عاد نعاود نقدر نحيد لي روبير. داكور. دونك هنا حطيت هاد اللعيبات ديالي لو تكست ديالي. اش غيبقى خصني؟ غادي خصني انه نزيد مثلا شي تويشيات هنايا ياك. غنمشي لاكوي باش نزيدو لي فورم. فوالا. دونك نجي ندير بحال هكا تاك ياك. هاد لا فورم هادي هكا خليها هنايا ياك. ونقدر نجي نشدها مثلا هي الى اون بلو. دونك غادي اون فوا سيليكسيوني بيان سور كي لوتي دو ديسان نمشي لا ميزون فورم نحيد ليها لو كونتور. ها هي ستيل دو لا فورم. نقول يا خويا ما بغيتها بلا كونتور سون كونتور. و لا كولور يعني لو رومبليساج كي غيكون دو غري مثلا بحال هكا فاتح. داكور. فوالا.
ونجي ندير لها كونترول سي كونترول في باش ندوبليكيها ونجي ونحطها هنا. لاحظوا معايا في لوفيس ديال 2016 عندكم لا بوسيبيليتي كيريغلي لكم تقريبا لي زيسباسمون ديال لي زيليمون ديالكم. فوالا دونك دابا انا عندي لو ديابوزيتيف هو لو تيتر لو سو تيتر دو لا ديابوزيتيف. دونك كيس كو جو في فير مانتنون بغيت ندير شي حاجه اللي تكون تبان اون انيماسيون. دونك retenez bien عندكم عندي دو menu transition animation transition et animation. Donc à la fin de chaque diapositive خص يكون عندي l'animation ou la transition. Les transitions ça concerne quoi? Ça concerne la diapo. يعني باش كنبغي ندوز من diapo soit l'entrée ديال la diapo soit la sortie ديال la diapo. Donc غادي نجي نكليكي هنا لاحظوا معايا طق فوالا هكا. داكور il faut cliquer d'abord في لا زون ديال اللي خاويه ماشي تكليكي هنا وسطك وتسنى انه يخرج لك لا كليكي في شي بلاصه اللي سا كونسيرن لا ديال. دونك ندير بحال هكا نعطي مثلا فوندو تري بيان. دابا غادي نمشي لانيماسيون اي لانيماسيون سا كونسيرن لي زون دو تكست لي فورم اي تو. دونك غادي نجي نختار هادي لو تيتر الاول غندير ليه مثلا فوندو داكور. Après, je sélectionner le donc le numéro 1, ça indique comme quoi c'est le titre de la diapositive. Il est animé. Donc automatiquement, pour l'animation, on dit animation avancée ou le minutage. Et là, quand ajouter une animation, on a qu'à dire le minutage de l'animation. Donc on va dire voler animation pour qu'il le détail d'elle. Donc automatiquement, لاحظوا معايا بالنسبه لهاد الاولى عندي هنايا démarrer en cliquant, démarrer avec le précédent, démarrer après le précédent. D'accord? Donc هنا يا اما كنكليكي كي ديماري يا اما كي ديماري avec la précédent يعني l'effet اللي قبل منه او لا ديماري après le précédent يعني الا كان شي effet قبل منه كي ديماري من مورا. Donc pour moi انا غنقول لي démarrer avec le précédent يعني ملي ديماري لي هاد لو فوندو ديال هاد l'arrière plan يديماري حتى هذا. D'accord? يعني une action automatique. Par contre كتشوفوا هنايا في المينوتاج عندي لا ديوري ديالها 0,50. C'est-à-dire que كون شحال ديال الوقت غتستغرق باش تبان ليا هاد ليفي. من وراها غنجي نكليكي على هاد لو سو تيتر هذا وغندير ليه حتى هو مثلا نختار شي حاجه هنا فراكسيوني عندي عطا الله لي زيفي. غادي نجي نكليكي هنا لاحظوا معايا هنا عندي دي زيفي دونطري يعني لونطري كتخرج داكور اكسنتوياسيون كيطرف لها شي حاجه داكور سورتي يعني باش كتمشي داكور ولا هنا عندي لي موفمون يعني كندير لها ان موفمون فين كديبلاصا. nous allons voir tout ça en détail mais d'abord نديرو دي تروك سامبل سينو الا ما عجبني حتى شي حاجه في هادو ديما نختار عندي لونطري l'accentuation يعني à l'interne والسورتي باش كيخرج. دونك اوتر افي دونطري هادوك ما عجبونيش هادوك اللي عندي هنايا نقدر ندير حاجه اخرى اوتر افي دونطري ونجي نختار مثلا هنايا جو سي با حوايج اخرين مثلا فراكسيوني بحال هكا داكور ندير اوكي مثلا وعندي هنا كوشي ابيرسو دو ليفي داكور. ابخي لاحظوا معايا هو اوتوماتيكمون جا تحت منه داكور وهنا الا دوبل كليكيت كيعطيني لو مينوتاج لانيماسيون كاع لي زيليمون اللي يقدروا يحتاجوا. دونك غادي نجي نكليكي على هادي نعطيها حتى هي شي افي باغ اكزومبل فوندو ونجي لهادي حتى هي مثلا نعطيها افي فوندو داكور. دونك لاحظ معايا انه هنا غادي نجي من هنا نبدا دونك نشوف هذا غيان دابليكي. دونك هنا خصني نابليكي لي ان افي لاحظتوا 0 1 2 بار كونطر هذا ما عنديش دونك 0 1 2 دونك هذا حتى هو غنسيليكسيوني وندير ليه فوندي اوتوماتيكمون غادي يوليو عندي 4 دونك 0 1 2 3. دونك هنا غادي ندير هذا كيما شفنا غادي ندير ليه بوطون 3 باش ندوي مع لا ماشين ديالي ديماري افيك لو بريسيدون. باغ كونطر هذا غادي ديماري après le précédent يعني une fois يدير هذا عاد يتبعو هذا داكور. وهنا نقدر نزيد لا دوري ديالو مثلا يعني المده ديال هاد ليفي شحال غتكون هادي ليفي ديالو واش يكون يعني طويل ياخذ الوقت او لا لو ديلي ما بينه ما بين اللي قبل منه داكور. نجي من موراه هاد الاخر هذا اش غيدير حتى هو خصو ماشي او كليك ولكن après او لا من هنا ديغيمون après le précédent وهذا حتى هو بوطون droit après le précédent
او لا. لاحظوا معايا دونك غيجي هاد ليفي، تبعوا هاد ليفي، تبعوا هاد ليفي، تبعوا هاد ليفي، كلهم دابا ولاو زيرو. علاش؟ لانه كلهم عندنا متابعين، عندنا دي زيليمون il dépend l'un de l'autre. دونك نقدر نجي هذا نكبرو شويه تا هو، وهذا تا هو نكبرو شويه. باغ كونطخ هذا ما غادي تجي عيب انه تبان هادي عاد يبان هذا، دونك خصهم يبانو بجوج. دونك ديماري افيك لو بريسيدون، دونك اوتوماتيكمون هاد لي دو زيفي غادي يبانو بجوج دقه واحده. دونك يبان هذا عاد هذا عاد هذا عاد هذا. دونك نجي هنا وندير ليغ فوالا. دونك سي سامبل و سي فاسيل. داكور. دونك سي ان بو سا. دونك هنا درنا لو تيتر ودرنا هذا ودرنا هذا، نعاودو من الاول ليغ. دونك لاحظنا بانه هذا كيبان مزروب. دونك كنكليكي ليه وكنمشي لهنا وكنشوف لا ديغي ديالو، نقدر نعطيه وقت كتر. داكور. ونعاودو نجربو. يلا دونك غادي ندير ليغ. دابا سا برون دو طون وهنا كيبان لي لي زيفي. داكور. دونك هذا تا هو نقدر نزيدو 1 مينوت، وهذا تا هو نزيدو 1 مينوت. باغ كونطر هنا نقدر نخلي واحد لو ديلي ديال 25 مثلا ما بينو وما بين هذا، وهذا تا هو نخلي واحد لو ديلي ديال 25. يعني هنا لاحظوا ولا الفرق ما بقاش هادي جايه تحت من هادي، ولكن ولا واحد شويه الفرق، خلي واحد الفراغ باش عاد يبانوا الاخرين. دونك نعاودو فوالا عاد كيبان. داكور. دونك سا سيتي لو بروميير diapositive avec l'effet اللي شفنا اونصومبل. سينو تقدر ديريكتومون من هنا aperçu. فوالا هنا كيعطيني ان تروك سامبا. داكور. دونك كان معكم الاستاذ ديالكم حسام الدين، نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء في الحصه القادمه ان شاء الله. الا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه نيزيتي با واكتيفيو شويه، تحركوا شويه وديروا ليا صوبوا ليا هاد الديابو وصيفطوا ليا نشوف. دونك بارطاجيوها في كومون ديراج في لو جروب واتساب. داكور. كل واحد يصوب ان ديابوزيتيف ولا شي حاجه ويسيي هاد لي زيفي هادو. ولا عندكم شي سؤال مرحبا. يلا مع السلامه.